القصيدة بعنوان المنديل. في بكائي وحسرتي ونحيبي أقطع الدرب حائرا كالغريب، عاريا حافيا شريدا طريدا ووحيدا أجتاز جسر اللهيب. تعصف الريح والظلام مخيف، أين أمضي وكيف أخفي شحوبي؟ بح صوتي وقد صرخت صباحا، يا نجوم السماء لا لا تغيبي. غابت الشمس إذ وقفت مساء أسرق الضوء من عيون حبيبي. يا نجي الحروف، هل كنت تدري أنه الحزن والأسى من نصيبي؟ وبما كان من صروف الليالي وبما صار من توالي الخطوب. كم سألت النجوم عنك فضولا واشتياقا وما أرى من مجيبي غير هذا السواد يحجب عني كل ذكرى وكل حلم عجيب. الأسى حفظتي إذا الليل أذكى، الأسى حفظتي إذا الليل أذكى، نار شوق تذيب أقسى القلوب. ومع الحب كان ليلي طويلا، ومع النفس خط أقوى حروبي. فإذا خطبت يدي دمائي كان عدلا يا ذا البنان الخطيب. عبرات الفراق تجرح خدي، وعلى منحري بقايا ندوبي. شاعر الحسن ساهد الجفن يتلو صور البؤس في دم مكتوب. بارك الحلم لوعتي فأراني داخلا جنتي بغير ذنوبي. كنت تجفو وأنت تدري مصابي وعذابي وحر دمع الصبيب. ولك الحق فاقض عدلا وظلما، وارم سطري بسهم لحظ مصيبي. يا حبيبي كفرت بالحب دهرا، كيف عيناك كفرت عن ذنوبي؟ ما أسميك طائري أم ملاكي، أم أسميك قاتلي وطبيبي؟ يستحي الورد أن يشم خدودا خدشتها الأنسام عند الهبوب. يا نسيم الشمال أبلغه عني أمنياتي، ويا رياح الجنوب عطري خده الشهي صباحا وانثري شعره قبيل الغروب. شكرا.